وسهلا بكم في منتدى الجامعة العراقية، وحياكم الله. رمضان كريم، صيام مقبول وفطور شهي. نقدم لكم هذا العام حزورات رمضانية، راجين من الله أن تنال إعجابكم. أم عباس، أم عباس، أم عباس. هلا وغلا بأم ستوري، شلونك؟ شخبارك حبيبتي؟ وين ما وين؟ هلا بيك عيوني. هاي شبيش تمشين بنص المطر؟ ما تخافين تتبللين يصير بيك شي؟ أم ستوري يا مطر يا بطيخ، هو أني همني المطر لو غيره. ليش حبيبتي؟ الناس تختل من المطر وانتي تمشين بنصه؟ شجاكي حظي؟ اوف اوف ام ستوري، لعد لو احكي لك على قصة ابو عباس شو تقولين علي؟ يهون المطر ولا قصة ابو عباس. اوف خير، شبي ابو عباس؟ يا ريت تحكي لي قصته. ايه حبيبتي ايه، يرادلنا قاعدة واقوم احكي لك عيوني انت. فتحي الباب يا مرة، ايدي فتحيها للباب. يا هسه اظل ادقدق. الله اكبر. اجيت يعني مو عندك المفاتيح، ليش ما تفتح الباب؟ لو الا طلعتي يعني البهية افتح لك والله الباب. ما اعرف المفاتيح وين صارت، شو دقيقة بالله ايدوك فيني. اجيت. وين الجيب مال الجاكيت؟ تفضل الله يساعدك. ايه يلا تفتحيها للباب، مو روحنا طلعت. عيني شلونك اخبارك؟ هلا ام عباس الله يساعدك، شلونك انتي؟ الله يساعدك، زين الحمد لله. انت شلونك؟ شو مو على بعضك؟ شبيه يعني مثل كل يوم، اكو غير شي؟ زوجيك الجهال؟ لا والله بربك ما طلعتي اليوم، لا رحتي منا منا. اي والله دحكي لي قبل لا اغسل، قبل لا هذه حتى فدنا وبخلص السالفه وياك اروح اغسل واخذ راحتي. يلا احكي لي. ايش بيها ايدك؟ تعال تعال تعال، ما شفتها. ايش بيها ايدك؟ بايدي مثل كل مره. شنو غريبه عليك؟ يعني هاش طلعت هاي كل مرة على نفس الحالة هاي يعني؟ شو اسوي يعني؟ شو اسوي؟ اذا هم اثنيناتهم اصدقائي وعرف اختلفوا بيناتهم، هذا نسيب هذا والطلابع مال نسوان دخلت بنصهم، اشو هذا شايل على هذا سكينة، هذاك خطيه بلا سكينة صرت وياه. ايش دا اسوي يا ام عباس يا عيني؟ ايش دا اسوي؟ زين ماكو احد غيرك انت يعني؟ زين عيني دخل، خل اروح اجيب لك المعقم لا يلتهب لا يصير بيك شيء. مو تتاخرين. اوف ربي شي خلصني من ام عباس. إيه هسه اني ما لقيت الا اذا ضمدت ايدي، المفروض اضمدها واجي افوت للبيت. هاي شي خلصها، شي فضى وياها. هسه شوف ايش راح تقول لي هسه. يا عمي وش سويت فيني بغرامك؟ لا ليلي ليلي ولا نهاري نهاري، ترجف ضلوعي لطالي خصامك، وافرح اذا بالجو لك ما. اجيت، تفضل عيني تفضل، دعقمها زين. هاك القطناية. رحمة الله على امك وابوك، شو تجيبي؟ والديك. ديدك دوخريها، يعني دوخريها ليدك دوخريها، انا اعرف اسوي. دقيقة، مو دخلي اشوفها شلون. دقيقة، مو انت ما تشوفه هنا كله دم. حرقني هذا اليود، ليش تخليني يود؟ زين وينها جنطة مالتك لعد؟ لا تقول لي من باقت. ايه راحت بنص العرق، يعني انا اظل بربك افكر بالجنطة، هي مشكلة وقبل الستار بيناتهم. ناس يا عزيزتي يا عين، هاي الناس ما تتفاهم، هاي الناس معتبرة نفسها بس هي وبس. طبيت بنصهم ورجعت ما لقيت الجنطة، يلا فدوة. زين يعني احنا على كل يوم على هالحالة، يعني ما تقول هذول الجهاش ياكلون، اني شو وعيونك باكر اعوض لك اياهم. زين والله كريم، كل يوم انت داخل لي بمصيبة، كل يوم داخل لي بعركة، والله شنو ماكو احد غيرك. يا مرة اخي ماني جاي للبيت تعبان ومجرح، دخل افوت اكل لي لقمة وارتاح واطلع شوية للقهوة وفضيها، خلصي مني، خلصي من شهرتي. لا عيني لا، دخل اروح اصب لك الغدا تتغدى. يلا رحماتي باهلك، يلا شيفضها ويا ام عباس. راحت الجنطه، هاي راح الشيك، هاي ما عبالها الجنطه انباقت. خدا اطلع من البيت واعوف لها الغدا وافلت. اودعناكم. وين مدى اصب الغدا؟ وين رايح؟ اسمع طلابه عند جيراننا. ها هي كل يوم على نفس الحالة، رايح بطلابه راجع لبطلابه. اوف صدق لو قال المثل. والآن بعد أن استمعنا إلى قصة المثل، مطلوب منكم أن ترسلوا الإجابة لنا، وهناك جائزة تنتظر الفائز في أول أيام عيد الفطر المبارك. مع تحيات منتدى الجامعة العراقية.